السلام عليكم، ازيك يا شباب؟ عاملين ايه؟ يسعد صباحكم او مساءكم حسب انتوا بتسمعوني في اي وقت دلوقتي. انا اتسالت سؤال كتير الفتره اللي فاتت، هو ازاي ان انا اكون متواجد على لينكد ان بشكل كبير، لكن مش قادر اجيت بروموتد او احصل على وظيفه مناسبه ليا، وبقدم كتير على لينكد ان ومحدش بيكلمني، والبروفايل بتاعي كويس ومحدش بيكلمني. هو اعتقاد ان انت شايف ان البروفايل ده كويس، فده هنحدده، او انا حاولت احدد يعني من ضمن الثلاث اكتر اسباب شائعه في اخطاء في اللينكد ان، وحاولت المها لك في ثلاثه بوينت. فاهم ثلاث اخطاء. اول خطا ان هو انت، انا بسميه قصه ستوري، ان انت تايه، ان انت بتتوه الشخص اللي قدامك. انا لما بكون بدور على حد سيستم انجينير مثلا او سيستم ادمنستريتور، فانا سيستم ادمنستريتور في بنك غير في مصلحه حكوميه غير في مكان تاني. فانت كن لا انت شغال سيستم ادمنستريتور وكاتب انت شغال سيستم ادمنستريتور، لكن فين الجوب ديسكريبشن؟ فين الديفاين الخاص بالبوينت دي؟ انا المفروض نبقى انت كاتب لي ديفاين، انا متخصص في 1 2 3، شغال على برودكت كذا. انت شغال فويس، شغال 1 2 3، شغال باك اب، فشغال على 1 2 3. فهمني انت شغال في ايه بالظبط عشان اقدر افهم انت مناسب للكواليفايد للبوزيشن اللي انا داخل ادور عليه ولا لا. دي اول بوينت، ان انت ما تتوهنيش. تاني خطأ شائع هو فكرة ان انا بسميه كده انا جاي في اي حاجه، بقدم في اي حاجه. فبلقى ناس كتير مثلا داخله، وده في حاجه مشهوره جدا على لينكد ان، وده تلقى حد كاتب شركه فاتحه جديده في الخليج وبتدور على محاسبين واي تي وكل التخصصات. تيجي انت داخل عامل لايك وكومنت، او لو في تايب حاجه تانية يقول لك لو انت عايز تقدم في بوزيشن كذا اعمل لي لايك او كومنت. ده مش بروفيشنال خالص، لا بروفيشنال ليك ولا بروفيشنال. الراجل ده مش بروفيشنال، هو عايز يجمع لايكات، عاوز يكبر البروفايل بتاعه بس مش اكتر. فانت المفروض ان انت يبقى عندك كونسبت في دماغك ان انا مش هقدم على البوزيشن ده الا لو مكتوب فيه ميل ومكتوب فيه جوب ديسكريبشن واضح انا اقدم عليه، غير كده ما هقدمش عليه. هقدم عليه ليه؟ يبقى انا ما ينفعش ان انت تكون راجل اي تي وراجل في المجال وتخش تلاقي في بوزيشن مكتوب بس في كلمه اي تي، فانا اجي اعمل لايك او اعمل كومنت. محدش هيكلمك، يعني انا متخيل كده انا هكلمك اقول لك انت عملت لايك على اللينكد ان، ده مش كلام. او كلمه انترستد، لا، هو ميل زي اي ميل. انا بخش عايز حد، بكتب الجوب ديسكريبشن، بكتب التايتل بوزيشن، بكتب الميل، انت بتبعت لي على الميل. ده الصح. يبقى احنا مش مفروض نقدم في اي حاجه، ولازم اقرا كويس البوزيشن واقرا حاجه تانية. ان انا بلقى ناس مثلا بتبقى عايزه تخصصات معينه وبتقدم، وبتبقى عايزه ناس كواليفيكيشن معينه، واحنا عندنا مبدا اللي انا عايز اقدم فاقدم وتيجي. فانت قدمت ليه؟ انا مثلا ببقى انا عايز 100، عايز مثلا 3، القى جاي لي 150 سي في، اقعد افلتر 150 سي في عشان 2 3. فانت اقرا الجوب ديسكريبشن برضو، ودي حاجات مهمه جدا ان انا ابقى شايف الراجل ده بروفيشنال قدم عشان اقرا الجوب ديسكريبشن ده. تالت خطأ، وده خطأ يعني بيستفز اغلب الناس، فكره ان انت مش بروفيشنال على الصوره. يعني المفروض لو دخلت على اكونت اجنبي لحد اجنبي، اتش ار اجنبي، او شغال في مجال الاي تي في مجالنا بره، او في هنا برضو ناس بروفيشنال كتير، ان انا الاقي الصوره بتاعته صوره كده قاعد في مكتب، صوره بروفيشنال وايت، يعني صوره احس ان هو يعني قاعد في مكان بروفيشنال، صوره ببدله ايا كان، ممكن تبقى قميص بنطلون بس تبقى بروفيشنال. ما ينفعش ان انا الاقي حد، ده الصح. اما ما ينفعش ان انا الاقي حد مثلا حاطط صوره صوره هو مثلا والكلب بتاعه، صوره هو والقطه بتاعته، صوره هو وابن خالته، صوره هو وخطيبته، مش حاطط صورته، حاطط صوره واحد صاحبه، مش حاطط صورته، حاطط صوره خطيبته، حاطط صوره والدته، حاطط صوره والده. ده مش بروفيشنال خالص. اللينكد ان ده مش فيسبوك. اللينكد ان ده المفروض ان هو حاجه سي في بس اونلاين. فالمفروض احنا نعمل الصح، وان احنا نحط صوره لينا بروفيشنال، ما نحطش صوره بحر، ما نحطش صوره مش عارف ايه، صوره بروفيشنال عشان اعرف الراجل ده راجل فعلا بروفيشنال، وعارف ان لينكد ان ده مش اي حاجه، مش حاجات بتشير، مش بشير اغاني عليه، مش بشير حاله وفاه عليه، مش بشير الحاجات دي. فاحنا لازم ناخد من البوينت دي ودي بس. انا حاولت اجمع اهم 3 اخطاء شائعه. لو انت متاكد، لو انت عملت ال3 حاجات دول وظبطت اللينكد ان الخاص بيك، صدقني هتلقى الناس في احترام ليك، في ريسبكت ليك جدا. هتلاقي في ناس بتخش تكلمك، هتلاقي ناس بتبعت لك وتعمل لك ريكومنديشن. ده الصح اللي انت المفروض تعمله. انا مش هطول عليكم، سلام.